خلوني أشارك معاكم مع شخصية رقم 7، وهي شخصية المتحمس، أو الشخصية اللي هي بتظهر في طباعنا. طبعا زي ما أنا بقول كل مرة، الشخصية اللي بتظهر أكتر في تصرفاتنا هي دي الشخصية بتاعتنا، وبقية الشخصيات التانية بتظهر بنسب مختلفة. وهتكلم النهاردة عن شخصية رقم 7 وهي شخصية المتحمس. الشخصية دي لما بتظهر على أكثر الأشخاص، هي ديتهم. بنقول عليها متحمس، بنقول عليه الحالم، بنقول عليه البصير، بنقول عليه محب الإثارة. الجزء ده في شخصيتنا اللي بيخليك تتجنب الألم، وبيخليك يبقى عندك خيارات متاحة، وإن الخيارات المتاحة دي عشان تتعلم فيها سواء أشخاص أو تجارب أو مهارات جديدة كتيرة. فأكيد الخيارات دي هتنفعنا في المستقبل، وأكيد الأشخاص دول هينفعونا في المستقبل. عايزة أقول لكم على معلومة، إن الشخصية رقم 7 هتلاقيها بنسبة كبيرة جدا شبيهة لشخصية رقم 3، أغلبها مع شخصية رقم 6 اللي هي شخصية المخلص، ولكن هي واخدة جزئيات من 6، واخدة جزئيات من 3، ولكن هي نفس شخصية 3 مع اختلاف القيم أو الحاجات اللي بتحركه. هنتكلم عنه وهقول لكم الفرق بينه وبين شخصية 3 في إيه بالظبط. هنبدأ نتكلم عن الشخصية دي. هو باحث عن الإثارة. إيه الحاجات اللي ممكن لو عملناها يبقى فيه إثارة. مش بيحب يكون إنسان مقيد. في 3 قيم بيحركوه: الجاذبية، العفوية، والتفاؤل. الحقيقة هو شخص عفوي جدا، بيتكلم اللي في قلبه على لسانه. ما عندوش حتة الخبث، عنده طيبة جدا بزيادة. هو شخص بيحب إنه يكون حقيقي، وبيحب إنه يكون شخص تلقائي جدا. وهو من الطيب اللي هو شخص تلقائي وعنده جاذبية عالية. من الأشخاص اللي بعض الطيب بتحاول تقلد لكن مش بيعرفوا، لأن هو بيعملها بطريقة تلقائية وبشكل مرح جدا. يعني ممكن يحكي لك قصة أو يحكي لك نادرة من نوادر الحياة، فتضحك جدا عليها حتى لو اتحكت قبل كده 100 مرة. دمه خفيف جدا جدا جدا، إنسان مرح. هو بيقول كده في نفسه: الاحتمالات حواليا كتير جدا، وكل احتمال كفيل إنه يسعدني، فليه أدخل نفسي في حاجات ممكن تكون هي مش كويسة، وأنا عندي خيارات كتيرة جدا. الكلام ده كمان منطبق على سواء في الشغل، سواء في الصحاب، سواء في التطوع. لو هو متطوع هتلاقيه متطوع في أكتر من فريق، ولو هو في شغل بيشتغل أكتر من وظيفة. لو هو مثلا داخل يتجوز كرجل كتير بياخد بيحاول يتعلم مهارات جديدة كتير، عشان خاطر الحاجات دي كلها هيستفيد فيها في المستقبل القريب. هو كمان موجود، هو بيقول ان انا موجود في العالم ده عشان استمتع، وعشان اجرب الحاجات اللي هي في الحياة. الحياة بالنسبة له حفلة كبيرة جدا، وهو محتاج ان هو يجرب فيها كل حاجة. هو شخص بيرغب في السعادة، وبيعرف ينتزع السعادة من اي شيء وبيصفيها، وبيعرف يضيف السعادة بشكل كويس جدا، وبيعرف يصفي السعادة من أي مشكلة. الحقيقة دماغه بتتحرك بشكل سريع جدا جدا، تفكيره سريع جدا زي تايب 3. عشان كده أنا قلت هو شبيه التايب 3 جدا. هو بيستكشف في كل حاجة حواليه، مخاوفه إن حاجة تيجي تضيع السعادة اللي هو أديله كتير أوي تعبان فيها، أو إن شخص يوقف شخص إن يقوله إن دي هتسعده جدا، وفجأة يلاقي نفسه إن هو وقف. لأن هو دايما بيتجنب الألم النفسي، دايما بيهرب. وللحقيقة لازم يكون هو متيقن من الجزئية دي في شخصيته، إن هو بيهرب من الآلام. يعني بيخاف يدخل حاجة جديدة، لو خاف بيبقى كفيل إن هو ما يخشش البروجكت ده، ما يدخلش المشروع ده، ما يلبسش اللبس الجديد ده، مش هيقرا الكتاب ده. لو هو دخل الخوف جواه إن الحاجة دي مش هتساعده. الاحتمالات كتيرة جدا عنده، كل احتمال يحجز أكتر من عروسة. كرجل بيحط خيارات، ما بيحبش يحط البيت كله في سلة واحدة، بيحب يوزع البيت على سلتين، عشان لو في واحدة فيهم فكست أو علاقة بينهم باظت فالتانية موجودة. وده بيخليه دايما يتفهم غلط إن هو شخص مش ملتزم، ولكن الحقيقة هو بيلتزم بشيء أو بآخر. لما بتطلب منه حاجة بيعملها، وبيعملها بجدية جدا. بيقدر يحقق حاجات كتيرة جدا وكبيرة قوي في وقت صغير، والحقيقة انت بتبقى مندهش جدا من ده. من أكتر الأنماط تفاؤلا، شخص إيجابي حقيقي جدا بشكل مبالغ فيه. يعني هو بيقدر يذكر لك مساوئه
آه، بشكل واضح، بيعرف يحتفظ بنظرته الإيجابية حتى في أوقات الضغط، بيؤمن إن الحاجات اللي ما خلصتش النهاردة ممكن تخلص بكرة. بيحب التجارب المشوقة، يقدر يعيد صياغة الأمور السلبية، زي لو في تجربة سلبية على طول بيحللها وبيطلع منها بالإيجابيات ويحولها لتجربة إيجابية. حتى لما بيوصلك الإيجابية اللي في الموضوع، لو أنت متضايق أو بتحكيله موقف حصل معاك، فهو بيقدر يستخلص من الموضوع اللي حصل وأنت متضايق منه ده الإيجابيات اللي فيه، فأنت بتهدى وبتنبهر جدا جدا بيه. مثلا لو حد انتقده لعدم حضوره اجتماع، بتكون إجابته أيوه أنا فعلا ما حضرتش، عشان لقيت طريقة لتطوير المشروع ده. أيا كان بقى، لو حد انتقد ليا يا ابني متجوزت عشان انتوا عارفين مثلا إن أنا بجهز نفسي لحاجة أفضل أو حاجة أحسن، أو إن أنا بعمل حاجة قبل الجواز، فهكذا أفكر بإيجابية. وبيرد بشكل يخليك الحياة تنبهر من رد فعل أو من ردوده. بيخلي اللي قدامه يعني بيثبتك أيا كان، بيعرف كلفته اللي قدامه في الكلام ويخليه يقتنع كمان بكلامه. دايما بيدور على الإيجابية. أحيانا الإيجابية هنا، أحيانا لو واحد صاحبه حكاله موقف أو مشكلة هو واقع فيها، أحيانا بيقلل من جدية وأهمية الموقف. هو حقيقي من جواه عايز يساعدك، بس لما بيلاقي إن الطرف التاني أو صاحبه أو زوجته أو هو مثلا رجل ومتزوج، حكت له موقف أو هو حكى موقف لزوجته وهي طيب سبع أو هو طيب سبع، فبيلاقي الطيب سبع بيقلل أهمية الموقف أو فعلا متأثر جدا وعايز يساعدك بشكل جدي ويقف جنبك، ولكن شعاره دايما كن سعيد. وده بيخلي الناس تشوفه ان انت مش مقدر الموقف وان الموقف صعب، والمفروض تشوف ان الموقف صعب. وده بيعمله مشاكل طبعا في حياته، سواء في الشغل سواء في علاقاته الشخصية، سواء علاقته بينه وبين زوجته أو في العلاقات الحميمية بشكل عام. وإن هو مش مقدر الموقف كما يكون، لكن هو عايز يقلل من حدة الموقف ويعيد تشكيل الموقف بشكل إيجابي ويخفف عن نفسه آلام الموقف أو ضغط الموقف. وبيتفهم غلط طبعا كتير جدا، وأحيانا بيكتشف إن هو شخص غير مسؤول وشخص مش فاهم كمان. والحقيقة هو بيكون مظلوم جدا، هو مش بيحب الآلام فبيهرب من الآلام، فبيتفهم إن هو شخص غير مسؤول. لازم يكون مدرك الحاجة دي في شخصيته. الطموح عنده ملوش سقف، مش بيحب الحياة المعقدة، بيشوف إن في حاجات كتيرة ممكن نعيش عشانها. الشخصية دي تقدر تسميها عقلية القرد من كتر ما دماغه بتفكر بشكل سريع جدا جدا جدا. ممكن تكون داخل معاه مكالمة عشان تتكلم في موضوع معين، بتلاقي نفسك دخلت في موضوع تاني خالص وانت اصلا مخلصتش الموضوع اللي داخل المكالمة بسببه. عنده عقلية سريعة جدا، مش هتعرف تلمه الحقيقة. بتلاقيه عنده معلومات في كل حاجة كتيرة مختلفة عن بعض ملهاش علاقة ببعض، وطبعا مش بتعرف تلاحقه. وبسبب العملية العقلية دي هتلاقيه شخص مبدع جدا، ماهر جدا ومتفوق جدا في الجمع بين فكرتين مختلفتين ملهمش علاقة ببعض، بتخليه في حياة إنسان بارع جدا ومبهر. وده سبب إن هو بيكون فقد تركيزه أو إن هو مش مركز في حاجة واحدة. تلاقيه بيقرأ كتابين في توقيت واحد ومش بيلحق يخلص الكتاب الأول ولا الكتاب التاني. عنده مشكلة في الكلوزنج، في مشكلة ان هو مثلا بياخد 2 كورسز مع بعض مش بيعرف يقفل الكورس الاول ولا الكورس الثاني، بيتشتت تفكيره. وفي مشكلة في 7 لازم يكون فاهم عن نفسه ان انت حضرتك عندك مشكلة في الكلوز، لازم يخلص ويعمل كلوزنج لحاجة حاجة. يعني انت لو بتقرا كتاب لازم يكتمل بالايجابية، انت لما تدخل كورس يبقى كورس واحد، لو هتقرا كتاب يبقى كتاب واحد، تخلص الحاجة وبعد كده تدخل في اللي بعدها مفيش مشكلة. لكن انت عندك مشكلة في الكلوزنج فبتعرفش تقفل الحاجات. ولازم يكون عندك كمان ادراك ان انت بتهرب من الالام او من الحاجات اللي هي تألمك. من كتر حبه للخيارات بيحب يغامر جدا، وانا لو قالك يلا نطلع ناكل الاكلة الفلانية تروح معاه، يلا نطلع الساحل. بلاش تقول له اصل احنا لازم نرتب من اولها قبل ما نطلع الرحلة دي. طب استنى الأول لازم نفكر. هو ما بيحبش كده، هو ما بيحبش يعيش في دور ينفع وما ينفعش. الحاجة الثالثة اللي لازم نسمع عليه بصبر،
ونسمع لرؤيته الضخمة، لأن أحيانا لما بيتكلم برؤية ضخمة الطرف التاني بيحس إن هو بيرسم البحر طحينة، وإن المفروض ينزل على أرض الواقع، لأن هو شوية خيالي. أحيانا بيقول حاجات كبيرة وملحمية، أسلوبه قصصي. وهتلاقيه بيتكلم بطريقة حماسية، ما تجيش تحبطه وتعمل له داون، يعني هو كده انت عملت له داون الحقيقة. مش بيحب الروتين، مش بيحب الثبات على الروتين. يعني مثلا ليه كل يوم لازم ناكل فول؟ انا ممكن نغير وناكل جبن، او ناكل مثلا عسل وفطير، ناكل اي حاجة تانية غير الجبن والطعمية. ليه كل يوم لازم نتغدى في توقيت معين؟ احنا ممكن نغير وناكل في توقيت تاني عادي جدا. هو اصلا مش بيحب القيود وما بيحبش السيستم. مش بيحب المهام العادية، بيحب يكون فيها إثارة ومرح. فلما حضرتك بتنصحه أو بتعلق على حاجة، شجعه وكون إيجابي، لأن النقد صعب جدا، بيحسسه بالتقليل ومؤذي نفسيا جدا جدا ليه. هنلاقي كده، هنلاحظ حاجة مشتركة من كل التايبس، إن هما النقد بيضايقهم وبيضايق أي حد فينا. محتاجين نفكروا بحاجة مهمة جدا، محتاجين نفكروا إن ربنا هو مصدر الحياة الذي لا ينفذ ولا ينتهي، وإن هو يلجأ لربنا ويحقق له اللي هو عايزه، بدل ما هو عمال يدور على مصادر السعادة ويلف ويدور. وعايزين نقول له اهدى، شجعه إنه يعيش الحاضر بقلب في اللحظة دي، ويبقى عنده حضور قلب بدل ما هو مشتت بين هنا وما بين هنا. محتاجين نشجعه إنه ما يكسرش الخلية ويستمتع بالحاجات اللي ربنا وهبها ليه واللي ربنا مديها له. يعني مثلا زي ايه؟ يعني انت عندك زوجة جميلة، ليه حضرتك بتبص بره؟ انت ربنا وهبك بزوجة حلوة وكويسة جدا معاك، فليه بتبص بره؟ الرجالة تايب 7 عندهم المشكلة دي، ان ربنا بيبقى ادوهم حاجات كويسة ومش بيبقوا حاسين بيها، وبعدين لما حاجة كويسة تضيع من ايدهم يقعدوا بقى يبرروا. تمام. انت ربنا ما تكسرش الخلية. لو ربنا مديك زوجة كويسة جدا، ليه بتبص بره؟ لو عندك شغلانة جدا، ليه متنطط؟ ليه مش مركز في الحاضر؟ ممكن بسبب انه مش مركز في الحاضر ده بيلبس نفسه في مشاكل كتيرة. هو عنده حكمة، وربنا خلق جواه حكمة. احيانا بنبقى محتاجين نفكروا انه يعيش في الحاضر شوية، بلاش كل حاجة يستخدمها ان احنا هنروح للمستقبل. عيش اللحظة، عيش الحاضر بتاعك. هنجي نتكلم على مضايقات لطبع المهام الروتينية. الحاجات اللي بتضايقه ان انت تديله مهام روتينية ما فيهاش حرية وتقفش عليه كمان فيها، يعني اللي هو اصلا ما بيحبش الروتين. هو شخص ما بيحبش الروتين، كده مش هيبقى فيه طاقة ابداع، كده انت قافش عليا. الشعور بإبعاده عن الجد وعلى محمل الجد. يعني بما انك حضرتك كده خفيف وظريف وحضرتك مش جد كده، فاحنا في الاجتماع هناخد القرار ده وهنعتبرك شفاف، لان حضرتك بتستظرف طول الوقت وعايز المرح، فخليك انت في عالم المرح واحنا هناخد القرار ده من غيرك. دي حاجة بتضايقه جدا. يعني ثالث حاجة النقد الظالم، ان انت تنقده وتظلمه بنقدك الظالم ليه. نيجي بقى نشوف سلوكياته لما بيحصل له الحاجات او المضايقات دي، اللي المهام الروتينية، مفيش طاقة ابداع، شعور بإبعاده عن الجد وعلى محمل الجد، ونقد ظالم. سلوكه بيحاول يخرج نفسه من الضغط ده، زي مثلا يكلم حد صاحبه تعالى نطلع الساحل، تعالى نلعب جيم. بيحاول يخفف الدنيا شوية بحبه وهزاره أو بخروجه. أحيانا بيحصل لوم أو استنكار. يعني انت لو انت صاحبه وبتكلمه بتقول له يا عم اتكلم جد شوية، خليك جد كده كده واتكلم جد. الحقيقة لو اتكلم معاك جد في لغة الكلام بتاعته انت هتندم، لانه هيرزع لك كلام زي الزفت وهيستهجم عليك بطريقة وحشة جدا، فهيوصلك لمرحلة غضب انت مش متخيلها.